كب. طول ما انت معي. خلاص خلاص بعتي لي اليوم نحكي. ماشي. نحكي صوت وصورة. ها؟ امتى ما بدك بجي. أي والله معك بتحسي تجي؟ ايه والله. قديش بتعطيني على الفيديو كليب؟ قديش ايش؟ بس ما بسمع. قديش ايش؟ قديش بتدفع لي عشان اطلع معك؟ هلا دفع ما بدفع، عرفتي؟ قديش بيطلع لي؟ ما بطلع لي، خلص انت بتدخلي على الشركة تبعتي بدخلوكي، عرفتي؟ إيه؟ بتوقعي وراه مشان اذا ضرب الفيديو ما تقولي والله لازم نشيل الفيديو، عرفتي؟ صاحي لك انا تراها يضرب نقبض من وراه ملايين وبعدين تقولي والله انا بدي ارفع قضية، مشان هيك بتوقعي وبعطيك 500 ورقة وبترجعي. يا حبيبي 500 ورقة حطها ومع باكيتين مالبورو. هلا مو انت حكيت امبارح بتاكله خلفي؟ ايه عمل يضربك حماره شخشة. مسح هذا لك الاسود. اخر جولة. ها ماشي شباب اخر جولة. والله عن جد تحسني تفايزي لهون والله. طيب تعي تعي لعندي. ايه بيجي، ما صرنا يومين بنعرف بعض.